لا رب سوى الله المولى، لا مثل له فينا نشهد. لا يسكن في جهة حاشا، لا صورة للوالي أوحد. أحد ما للمولى شركا، صمد قيوم لم يولد. جعل الإسلام لنا نورا، فهو الدين الحق الأوحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الكتاب. افتحوا يا أحباب على السؤال 29. لله تبارك وتعالى نخلص النية. ولا تنسوا يا أحباب، من كان يريد زيادة بعض الحواشي يكون معه دفتر حتى يسجل عليه. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. السؤال 29: ما معنى قوله تعالى الرحمن على العرش استوى؟ قال الإمام مالك رضي الله عنه: استوى كما وصف نفسه، ولا يقال عنه كيف، وكيف عنه مرفوع، والكيف صفة المخلوق، ومن صفة المخلوق الجلوس والاستقرار والمكان والجهة. وقال القشيري رحمه الله: استوى أي حفظ وقهر وأبقى. ولا يجوز اعتقاد أنه جالس على العرش، لأن هذه عقيدة اليهود، وفيها تكذيب لقوله تعالى: فلا تضربوا لله الأمثال. قال تعالى: وبرزوا لله الواحد القهار. وقال الإمام علي رضي الله عنه: إن الله خلق العرش إظهارا لقدرته، ولم يتخذه مكانا لذاته. رواه أبو منصور البغدادي رحمه الله. وأيضا لأهمية هذا الموضوع فردنا هذا الدرس اليوم إن شاء الله عز وجل، لأنه موضوع مهم جدا ويتعلق بالمتشابهات والمحكمات. فالاستواء الذي قال فيه الإمام مالك من الأئمة الأربعة رضوان الله عليهم المجتهدين الذين دونت مذاهبهم، وهؤلاء مالك وأبو حنيفة والشافعي وأحمد كانوا على التنزيه، على التوحيد. وقال الإمام مالك حين جاء رجل وسأله عن الاستواء فقال له: يا أبا عبد الله، هذه كانت كنيت لسيدنا الإمام مالك، الرحمن على العرش استوى، كيف استوى؟ هو سأل سؤالا لا يقال كيف، لأن الكيف عن الله مستحيل، يعني اللي هو شكل، هيئة، صورة، قعود، حركة إلى غير ذلك. فسيدنا مالك تضايق وصار يخرج منه العرق، وقال له: الاستواء معلوم، ورد ذكره في القرآن، وكيف عنه مرفوع، مستحيل، والإيمان به واجب، ولا أراك إلا مبتدعا فأخرجوه. كان هذا صاحب بدعة عم يرمي السؤال أمام الناس فيه شبهة ويشوش على الناس. وهيك عمل سيدنا عمر لما كان في واحد اسمه صبيغ، وهذا صبيغ كان عم يرمي أسئلة والعياذ بالله حتى فيها تشويش بالمتشابهات كمان، بعت وراه جابه. فلما ما تقبل، يعني لما حكي معه، قال له: من أنت؟ قال له: أنا عبد الله صبيغ. قال له: وأنا عبد الله عمر، وضربه. فلما ضربه فاق هيدا، قال له: يا أمير المؤمنين، إن أردت قتلي فاقتلني، وإلا فقد ذهب عني ما أجد، يعني أنا رجعت إلى الصواب. يعني اللي هن عندهم أهواء وبيرموا كلام حتى يشوشوا على المسلمين في المتشابهات، كانوا العلماء يردوا عليهم ويفصلوا للناس ويبينوا لهم حتى ما حدا يوقع بالتشبيه. فسيدنا مالك قال له: استوى كما وصف نفسه، يعني كما ورد في القرآن، نصدق استوى استواء يليق به. ثم قال له: ولا يقال عنه كيف. ليش؟ لأن الذي كيف الكيف لا كيف له،
هيك قال سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه. قال: وكيف عنه مرفوع؟ هذا رواه البيهقي الحافظ في الأسماء والصفات. أما رواية وكيف عنه مجهول، هذه لم تثبت عن سيدنا الإمام مالك رضي الله عنه وأرضاه. فلو وجدناها في كتاب إحياء علوم الدين وبعض كتب الأشاعرة، هذه لم تثبت من حيث السند. والغزالي رحمه الله كان يوحد الله وينزه الله ولا يعتقد الكيفية في حق الله. أما هل هي ثابتة؟ لا، منا ثابتة عن سيدنا الإمام مالك، وهي بيستعملوها المجسمة والمشبهة في زماننا والماضي، لأنه هن عندهم عقيدة أنه نحن ما بنعرف كيف هو هذا الاستواء، هل هو قعود ولا تسطيح ولا على ظهره مربع ولا مادة إجري، لأنه بيعتقدوا أنه الله تعالى جسم، وبيعتقدوا أنه الله تعالى بيقعد، وبيعتقدوا أنه الله تعالى جالس. يا أحباب، الجلوس يكون لمن له نصف أعلى ونصف أسفل، ما بيكون الجلوس للأزلي الأبدي. لا يقال عن الله جلس. لو واحد قال لا كجلوسنا ما بينفعه، لأنه الجالس له جزئين، جزء أعلى وجزء أسفل، والله تبارك وتعالى منزه عن هذا ومنزه عن الجهة والمكان. الجهة يعني الناحية، فوق تحت أمام خلف يمين شمال. مين خلق هيدي الجهات؟ الله. الله كان قبلها ما كان معه جهة، ولما خلقها ما تغير. كمان المكان، شو يعني المكان؟ الفراغ الذي يملأه الحجم. أنا وأنت بمكان، أنت جسم وأنا جسم. أما الله تبارك وتعالى لا يقال فيه هذا يا أحباب. إذن المكان مخلوق، الجهة مخلوقة. الله كان قبل الأماكن والجهات، ولم يكن معه جهة ولا مكان ولا عرش ولا كرسي ولا سماء ولا أرض، وبعد أن خلقها ما تغير تبارك وتعالى. وقال الله عز وجل: فلا تضربوا لله الأمثال. ما بيجوز إنه الواحد يقول الله بيشبه كذا وبيشبه كذا وبيشبه كذا. الله لا مثل له، لا ند له، لا شريك له، لا شبيه له، لا مثيل ولا نظير له. وكذلك قال الله تعالى: وبرزوا لله الواحد القهار. الله من أسمائه القهار ومن أسمائه القاهر. بنسمع نحن المسلمون بيقولوا إنه منسمي ابننا عبد القهار، عبد القاهر، بس ما حدا سمى اسمه أو ابنه عبد الجالس، عبد القاعد. ما في هيك، لأنه ما من أسماء الله ولا يوصف بالجلوس أو يقال عنه جالس. فإذا يا أحبابي، كما قال سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه، ورواه عنه الحافظ عبد القاهر ابن طاهر التميمي البغدادي أبو منصور رحمات الله عليه في كتابه الفرق بين الفرق: إن الله خلق العرش إظهارا لقدرته ولم يتخذه مكانا لذاته. بيقولوا لك طيب كيف انت عم تقول خلقه إظهارا لقدرته ونحن ما شايفينه؟ يعني هذا العرش نحن ما شايفينه. منقول لهم: الملائكة الذين حول العرش والذين عددهم أكثر من كل الملائكة اللي بالسماوات، وأكثر من كل البشر من أيام آدم ليوم القيامة، وأكثر من كل الجن من إبليس ليوم القيامة، وأكثر من عدد حبات الرمال الموزعة في الأراضي والصحراء، وأكثر من عدد قطرات المياه والبهائم. كل هيدول أمام الملائكة اللي هن حول العرش كنقطة في جنب بحر محيط. الله أكبر. هيدول الملائكة لما يشوفوا هالعرش واتساع العرش بيزدادوا إيمانا بعظيم قدرة الله تبارك وتعالى. فلا بد يا أحباب أن تكون هذه الآية الرحمن على العرش استوى منسجمة، يعني بيرجع لتفسيرها إلى الآيات المحكمات كقول الله تعالى: ليس كمثله شيء.
حكينا عن الإمام مالك، طيب هلأ حنحكي عن الإمام الشافعي. شو قال عن آية الاستواء؟ لما سألوه رضي الله عنه، سئل عن قوله تعالى الرحمن على العرش استوى، شو قال؟ آمنت بلا تشبيه وصدقت بلا تمثيل، يعني بآمن أنا أنه استوى لكن ما بقول مثلنا. واتهمت نفسي عن الإدراك، يعني لا أحيط علما بالله ولا بصفات الله. وأمسكت عن الخوض فيه كل الإمساك، لا أخوض الخوض الممنوع. حرجع عيد كلام سيدنا الشافعي، قال رحمه الله: آمنت بلا تشبيه وصدقت بلا تمثيل واتهمت نفسي عن الإدراك. قال: وأمسكت عن الخوض فيه كل الإمساك، يعني لا أخوض الخوض الذي منع الناس منه. ويقول الإمام أحمد رضي الله عنه وأرضاه: استوى كما أخبر لا كما يخطر للبشر. الله أكبر. هذه رواها عنه الإمام أحمد الرفاعي الكبير في البرهان المؤيد. شو قال الإمام أحمد بن حنبل المنزه رضي الله عنه وأرضاه؟ استوى كما أخبر. صدقنا بالتنزيه، صدقنا بالاستواء بلا كيف. وقال كذلك الشافعي رحمه الله: من قال أو اعتقد أن الله جالس على العرش فهو كافر. مين نقل عنه هيدا؟ ابن المعلم القرشي في كتابه نجم المهتدي ورجم المعتدي، هذا كان مخطوط وطبع. فهذا يا أحباب كلام العلماء الأربعة الأئمة الأربعة، وكمان مالك كما ذكرنا ما قال يا أحباب وكيف عنه مجهول أو والكيف مجهول، ما قال هيك، إنما قال والكيف غير معقول. هذه رواية ثابتة عنه رضي الله عنه وأرضاه. ويقول الإمام أبو حنيفة النعمان رحمه الله تعالى ورضي عنه في كتابه الوصية: نقر بأن الله على العرش استوى. نحن بنعتقد هيك لأنه ورد في القرآن، من غير أن يكون له حاجة إليه واستقرار عليه. الله لا يحتاج إلى العرش، العرش يحتاج إلى الله. الله لا يحتاج إلى السماء، السماء تحتاج إلى الله. الله لا يحتاج إلى الأرض، الأرض تحتاج إلى الله. وهكذا كل الأماكن الله غني عنها. قال: وهو الحافظ للعرش وغير العرش، يعني خلقه وحفظه. وهيدا معنى يا أحباب حين نقول الرحمن على العرش استوى، خلقه ويتصرف فيه كما يشاء من غير احتياج. قال الإمام أبو حنيفة: ولو كان محتاجا إلى الجلوس والقرار فقبل خلق العرش أين كان الله تعالى؟ هنا يسأل لا ليجيب الشخص، إنما ليرجع إلى الحق إن كان على غير الحق. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. انتهى كلام سيدنا أبي حنيفة في هذه المسألة. فإذا تنزه الله تنزها أكيدا عن الجلوس والاستقرار، فلا يوصف بالجلوس ولا بالاستقرار. وقال أبو حامد الغزالي رحمه الله: وأنه أي الله مستو على العرش على الوجه الذي قاله والمعنى الذي أراده، استواء منزها عن المماسة والاستقرار والتمكن والحلول والانتقال. يعني من آمن بالاستواء لأنه لفظ استوى ورد ذكره في القرآن، بس انتبهوا، قال إياك تعتقد أنه الله في بينه وبين العرش مماسة، لأنه اللي بيمس غيره بيكون جسم. قال: ولا استقرار، اللي يوصف بالاستقرار كمان هذا جسم. قال: ولا تمكن، يعني حلول في المكان، اللي بيحل بالمكان هذا حجم. والحلول لأنه الحلول صفة المخلوق. والانتقال يعني من مكان إلى آخر، ترك مكان، إفراغ مكان وملء آخر، هذه صفة الأحجام. ولا يحمله العرش، هذا كلام الغزالي رحمه الله، بل العرش
وحملته محمولون بلطف قدرته. العرش والملائكة حملة العرش محمولون بقدرة الله، والله لا يحتاج إلى العرش، ومقهورون في قبضته يعني في تصرفه. ما منقول إنه الله له إيد هيك مثلنا وقبضة، لا، إنما معناه يتصرف في الخلق على ما يشاء، وهو فوق العرش، فوقية القهر للمكان، جهة فوق. ما منقول الله يتشرف بها كما يقول المجسمة، جهة فوق وغيرها من الجهات الله منه بحاجة لإلها. الله لا يتشرف بخلقه، الله ما بيحتاج لحدا من خلقه، ما بيحتاج للجهات ولا للأماكن ولا لغيرها من مخلوقاته. ثم يقول الإمام أحمد الرفاعي الكبير الإمام الولي العالم رضي الله عنه: أي سادة، نزهوا الله عن سمات المحدثين. ما توصفوا رب العالمين بصفات المخلوقين وصفات المخلوقين، وطهروا عقائدكم. ما تعتقد عقيدة خبيثة، طهر عقيدتك من شو؟ قالت: وطهروا عقائدكم من تفسير معنى الاستواء في حقه تعالى بالاستقرار كاستواء الأجسام على الأجسام المستلزم للحلول. يعني إياك تعتقد أنه الله مثل غيره بيقعد مثلنا هيك، تعالى الله عن ذلك. هذا قاله في البرهان المؤيد. وأيضا يقول أبو القاسم الأصبهاني رحمه الله في كتابه مفردات القرآن: إن الاستواء إذا عدي بعلى كان معناه الاستيلاء. هنا مسألة مهمة يا أحباب، نحن أهل السنة عنا طريقتين بالآيات المتشابهات، مثل الرحمن على العرش استوى، يا منقول استوى كما أخبر بلا كيف مثل ما قال سيدنا أحمد وغيره من العلماء، أو منقول استوى معناها يليق بالله مثل استولى وقهر، وهذا ما بيكون في معارضة للدين. هيدا حق وهيدا حق، هيدا المسلك مزبوط وهيدي الطريقة منيحة، الطريقتين حق، الطريقتين قالوها السلف والخلف. ومنهم سيدنا جعفر الصادق رضي الله عنه، شو بيقول؟ ومن زعم أن الله على شيء فقد أشرك. اللي بيعتقد أن الله تعالى استقر أو حاز شيئا هذا ما بيكون مسلم. وقال الشيخ عبد الغني النابلسي في كتابه الفتح الرباني والفيض الرحماني تحت أقسام الكفر عم بيبين: كالذين يعتقدون أن الله تعالى جسم فوق العرش. الله أكبر، يعني اللي بيعتقد أنه الله جسم وفوق العرش هيدي من الكفريات المركبة والعياذ بالله. وقال: ومن كفر اليهود التشبيه، لأنهم يعتقدون التجسيم في حق الله تعالى والاستقرار على العرش، والله تعالى ليس في جهة، الله تعالى لا يحل في الجهات ولا يستقر على العرش. والغزالي رحمه الله في موضع آخر يقول: العلم بأنه تعالى مستو على عرشه بالمعنى الذي أراده الله تعالى بالاستواء، وهو الذي لا ينافي وصف الكبرياء. يعني نحن بنعتقد أنه الله تعالى يوصف بالقهر والاستيلاء، لكن ما بنعتقد أنه الله تعالى جلس. أما حين يقال عن الله متصف بالكبرياء يعني العظمة، مش مثل لما نقول هذا متكبر عن إنسان يعني هيك شايف حاله، لا، الله تعالى ليس كمثله شيء. وهنا يا أحباب ما يروى عن ابن عباس هذا منه صحيح، وهذا افتري عليه رضي الله عنه وأرضاه، والحافظ البيهقي قال عنها رواية منكرة يعني مكذوبة، وهذا سند يقال فيه سلسلة الكذب، فوجب الحذر من هذا الكتاب المنسوب له كذبا، بسموه تنوير المقباس من تفسير ابن عباس. هيدي يا أحباب منه من كلامه، هذا يقولون فسر الاستواء بالاستقرار، أعوذ بالله،
سيدنا ابن عباس لا يقول بالتجسيم، نفسر ما جاء في حقه تبارك وتعالى بما يليق به. فإذا ملخص الموضوع يا أحباب، لما تمرق معك آية متشابهة ظاهرها يوهم ما لا يليق بالله، قل كما قال الإمام الشافعي رضي الله عنه وأرضاه، عطانا قاعدة حلوة كتير ومريحة لإلنا نحن العوام. لما نسمع آية حديث شو بتقول؟ آمنت بما جاء عن الله على مراد الله، وبما جاء عن رسول الله على مراد رسول الله. هيك بتسلم، بصدق بما ورد بدون تشبيه وبدون تعطيل. لا بوقع بالتشبيه والتجسيم، ما بعتقد الله بيشبهنا أو هو جسم، ولا بعطل يعني ما بنفي ما أثبته الله تبارك وتعالى لنفسه. ودائما نصب عينينا الآية الأم المرجع الحاكمة أم الكتاب، ليس كمثله شيء، لا يشبه شيئا ولا يشبهه شيء. ثبتني الله وإياكم يا أحباب على عقيدة التنزيه والتوحيد، عقيدة الأنبياء والملائكة والصحابة وآل بيت النبي العظيم صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.